الله اكبر يا حسين. بويا نرجعك تهيل علي التراب، والله التراب، وترد عني وحشة الغياب يا ابوي. بويا يا ما يطولك تبدى وغاب، شيل من الدمع لو صار سجانه، وعلى جثة ابونا ما تمر. ما الله يحاد قل لي وين تردون، وعلى جثة ابونا ما تمر. والله ابويا حبيبه ونور العيون. مشى عن خطوات هذا الصوت الأخير. هذا إذا ما نحكي عنه، إذا ما نقرأ عنه، ما قاري المجلس للحسين. وإذا صوت الهاشمية الكبيرة المخدرة صاحت يا حادي الضعن عباس مربي، مربي، انا مالي قلب امشي واخلي، والله خويا الشفية واعتب عليه اردق.